Два субъекта точками на радаре. Он и она, патроны к бою, души и фары. Пара грифов секретно без званий и регалий. Все реалии, лишь вымысел двух биографий. Два профиля профи и страсть как порох в гильзе. Бравада чувств под прицелом снайперской линзы. Плевать на принципы, запреты оппонентов. Одна любовь, одна игра, две легенды. День и ночь, две роли против всех и двое. Связи профи, он до конца за ней. Стирая след истории, скрываясь от огонь. Правильным паролем на двоих зеленый свет. الو. انتي آنا؟ ايه، مين؟ انتي ما بتعرفيني. اسمي أولغا. لازم شوفك ضروري. الموضوع بيخص ويليام. لا بقى تحاكيني لهون، انا برجع بتصل فيكي.
أنا آنا. كنت بدك تلتقي فيني. إذا بدك يعني شوفك اليوم لازم تنفذي كل تعليماتي. مفهوم؟ ايه. حدا عم يراقبك شي؟ لا ما بتوقع. هلا رح ابعت لك العنوان. ماشي. خدي تاكسي. ايه. مو أول وحدة، عفواً اعذريني ما فهمت. أول سيارتين رح يوقفوا لك ما بتاخديهم، فهمتي؟ سمعيني صوتك. ايه ماشي. بدي أعتذر منك، ما فيكي تبقي هون. أنا عندي لقاء مهم مع حدا ناطرته. روحي لو سمحتي. كنت بدك تحاكيني، شو بدك؟ بصراحة أنا تخيلتك بشكل تاني. مو مشكلتي، قولي شو بدك فيني ومين انتي؟ أنا أولغا، كنت ساكنة مع ويليام. إلنا 2 مخطوبين بعد قصة حب آمن قتل. ممكن قهوة؟ كتير غريب. وشو هو الغريب؟ انتي مو ستايله. هي البنت الضعيفة المتباكية مو ستايله لويليام. قصدك تقولي إنه ستايله البنات يلي مثلك أنتي؟ ليش اتصلتي فيني؟ أنا اتصلت فيكي لما قالوا لي إنه ويليام مات. ما بعرف إذا بيهمك يلي بدي أقوله هلأ، ولا حتى إذا فيني أوثق فيكي. بترجاكي لا تروحي، خلاص مو مهم إذا مأمنتلك ولا لا. استني خليكي لنحكي. ويليام كان يأمن لك، وهو يلي عطاني رقمك. هو يلي طلب مني إذا صار معه شي التقي فيكي. ممكن تسمعي وبعدين قرري. ويليام كان بيعرف. انت بمكانك؟ ايه، وهي؟ عندها لقاء مع أولغا. غالباً في عندها معلومات بدها تعطيها إياهم. هيك لكان فيك تروح هلا. روح؟ ايه مكسيم، نادراً ما كان يحكي معي عن الشغل، بس كان في حدا معين شاكك فيه، ومثل ما بتعرفي كان يشتغل بالأمن. ويليام كان يعرف كيف يتصرف بأي وضعية. يمكن هو بيعرف بس أنا مو مثله. ما بعرف لعند مين بدي روح ومن مين بدي أطلب المساعدة. ويليام مات مقتول.
وغالباً يلي قتله حدا بيعرفه منيح. مكسيم، بمكان التفجير لقوا مسدس عليه بصماتها، وبهالمسدس انقتل أكثر من شخص للأسف. بصماتها أنا ما بعرف شو كان ممكن يصير، بس هذا الدليل الموجود والفريق صار هنيك. انت فيك تروح. لا، ما رح روح. أكيد في شي غلط. روح مكسيم، لأنه ما عندي وقت لناقشك. أنو فريق قصدك؟ بدهم يعتقلوا أنا؟ هذا إذا قدروا، لأنه حسب ما بعرفها رح تعلق معهم وتعصب. إن شاء الله تمرق هالشغلة بسلاسة، هن رح ينيموها حتى ما يصير مشاكل. الغي العملية. هالشي مستحيل مكسيم. أنا بريئة وأنا متأكد. ليكني عم بسمعها وهي عم بتحاول تعرف شو صار. أكيد حدا عم بيحاول يورطها. كتير وارد، وهذا الشي اللي بدنا نعرفه بعدين. قراركم غلط. انت بالذات ما بصير تتصرف معها هيك، حتى اذا كنت شاكك فيها لازم تتأكد بالاول. رح تجي لعندك لحالها وقتها بتسألها شو ما بدك. غادر موقعك ولا تكتر حكي. طلب مني أعطيكي هالمفتاح. شكراً. قال لي إنه أنتِ بتعرفي شو تعملي فيه. كتير غريب. فكرت إنه ويليام تخلص من هاي الشقة. ما فهمت أي شقة. ما كنتي بتعرفي إنه عنده شقة بموسكو؟ لا. فيني آخذ هذا المفتاح؟ طبعاً، ما هو يلي طلب مني أعطيك إياه. يمكن يكون تارك لك شي هنيك. بتمنى ما تجيبي سيرة لحدا عن لقائنا اليوم. روحي عبيتك وبخبرك شو بصير. بدي روح معك. لا، لازم كون معك. لا تحمليني مسؤوليتك، لأنه إذا متي ويليام ما رح يسامحني. لحظة شوي، استني. إذا بتريدي لا تتركيني وتروحي. كتير بيهمني الموضوع، ليش ما عم تفهمي علي؟ ويليام انقتل بدم بارد، وأنا بدي أعمل كل شي مشان شو؟ مشان تنتقمي؟ سخيفة الفكرة. لحظة شوي، فيكي تستفيدي مني، أنا بقدر ساعدك. الهدف طلع، بعد ما تنيموها بتألقوا القبض عليها. ليكي أنا محاسبة منيحة، بعرف أحسب منيح. ممكن توقفي لنحكي شوي؟ مجال شغلي بالمنطق وبالرياضيات، معقول ما بفيدك؟ جربيني. ممكن توقفي شوي وتحاكيني؟ شوفي، شبك في شي؟ بنصحك تركضي هلأ بسرعة. شبكي؟ لحظة شوي، فيكي تستفيدي مني، أنا بقدر ساعدك. الهدف طلع، بعد ما تنيموها بتألقوا القبض عليها. ليكي أنا محاسبة منيحة، بعرف أحسب منيح. ممكن توقفي لنحكي شوي؟ مجال شغلي بالمنطق وبالرياضيات، معقول ما بفيدك؟ جربيني. ممكن توقفي شوي وتحاكيني؟ شوفي، شبك في شي؟ بنصحك تركضي هلأ بسرعة. شبكي؟ تحركوا شباب، ليكم بسرعة شباب. تعي لهون. اتركني، يلا تعي. اتركني انت وياه، انا ما دخلني بشيء. ولا حرف. بعد. عملتم ما سويت شيء. بسرعة شباب. اطلع اطلع.
اطلعوا من السيارة كلكن على الأرض. زكية ماكسيم، وين نحن وشو صار؟ خدروكي لأنه خافوا إنك تتصدي لهم وتعلقوا ويصير أذى لأي طرف من الأطراف. وهلأ راسي رح ينفجر. معلش طبيعي. متأكد؟ عادي أنا، لأنه إلك أكتر من ساعة مغمى عليكي. هذا أقل شي ممكن يصير معك. أنت من وين طلعت؟ كنت عم براقبك. عن جد؟ بمكان التفجير بالمخبر لقوا بصماتك، مشان هيك أنت المتهمة رقم 1. مصدق هالحكي؟ يمكن اللي سويته اليوم يكون أكبر غلطة بحياتي. ليك أنت مالك غبية لتتركي بصماتك بمكان الجريمة. حرفيتك أعلى من هيك. عندك فكرة شو لازم نعمل؟ رح نكون سوا؟ هاد إليك، هاد مفتاح الشقة يلي بدي أعيش معك فيها. بالأول بدنا نشوف هالمفتاح شو قصته. ممكن حدا فيكن يحكي لي شو هذا المفتاح؟ أنا مالي فهمانة شي. ويليام ولا مرة حكالي عن هي الشقة. المهم لا تلمسي شي بإيدك. أولغا أنت استنينا هون. يلا أنا عشو ندور؟ ما عندي أي فكرة.
ما في شي تأكدت منه. عم بتضيعي وقتك، قلتلك تأكدت وما في شي. إذا في شي رح يكون بأول الشريط، هذا كتير كلاسيكي، مانو أنسر ماشين، أهلي كان عندهم مثله. صدقيني يا أنا، إذا في شي فبده ويليام يكون... ليش ما عم ترد؟ أنا عم بعمل كل شي ممكن مشان ما أنا بعرف إنك لقيتي هذا التسجيل، وبعرف إنك عم تسمعيني هلأ. لازم تعرفي إنه أموري سيئة بخصوص الشخص يلي عم أحميه. عم أعمل كل شي بيطلع بإيدي مشان أمنع كارثة، بس الظاهر إني تارك غلطة بشي مكان. بعرف إنه هالشي غريب بالنسبة إلك إني عم خبرك بدل ما أخبر المكتب، بس إذا عرفوا الشي اللي بعرفه أنا أكيد رح تصير الاتهامات ضدي وما رح أنفذ. هلأ أنا والوقت بصراع دائم، وأنت بتعرفي تستخدمي الوقت 100%. أنا يلي علمتك هذا الشي. ليكي عندي عنوان، العنوان بأوروبا، وهونيك بتلاقي شخص لازم تلتقي فيه وهو رح يحكي لك كل شي بيعرفه. تذكري العنوان، هو بستوكهولم، بروكينغاتن 13 بتاريخ 18 الساعة 2 هو رح يكون عم يستناكي. أولغا حبيبتي، شكرا لأنك عملتي كل شي طلبته. أنا بعرف إنك عطيتي المفتاح لأنا لهون وخلاص. خليكي بعيدة، ما بدي إياكي تنأذي. ال 18 الشهر بيكون بعد بكرة. نخبر المكتب؟ لا، مو حاسة هيك. حتى لو خبرنا المكتب، وإذا ما حبسونا عندهم فما رح يكون عندهم وقت للتجهيز. على الأقل بدهم يومين ليجهزوا حالهم، وما رح يكفي. أنا هي سويد. أي، وبعرف إنها بعيدة. لازم ناخد اوراقنا معنا. بعرف. بدي روح معكم. وين المشكلة؟ عندي فيزا وبقدر روح فيها. بدي أكون معكم، هيك أحسن لي. بكل الأحوال بدي روح. أنا حاسة بشي غلط. أنا طلعي فيني لشوف شو عم بيصير معها. نحن لازم نجيب لها شو عم
مكسيم أخيراً فقت؟ شو عم يصير؟ كيفك؟ ممتازة. بدي أعرف شو عم يصير. تعا يا روحي، تعال شوف معي ضيوفنا يلي فاقوا.